أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا لعشاق الشوكولا والفريز، كيك الشوكولا بطعم ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. بنروح على المقادير: 2 كوب طحين، نص كوب كاكاو، كوب ونص سكر، كوب مي سخنة، 2 بيض، 1 ملعقة كبيرة بيكنج باودر، ربع كوب نشا، 1 ملعقة صغيرة فانيل، ربع ملعقة صغيرة كربونة، نصف كوب زيت نباتي. نبلش نخلط المكونات الجافة مع بعضها: الطحين، الكاكاو، النشا، البيكنج باودر والكربونة. بعد ما صاروا المكونات الجافة جاهزين معنا، منبلش نخفق البيض مع الفانيل وملعقة صغيرة خل. كنت ناسي شغل الكاميرا لما زدت الخل، بس رح احطلكن اياه بالمكونات بصندوق الوصف. هلأ منزيد السكر ونخفقه كتير منيح. منزيد الزيت النباتي، منزيد المي السخنة ونخفقهم مع بعض كتير منيح. هلأ منزيد المكونات الجافة شوي شوي ومنخفقهم على أقل سرعة ممكنة. وهيك خليط الكيك صار جاهز معنا بقالب مقاس 24 سنتي مدهون بالزبدة ومرشوش عليه طحين. منزيد الخليط منحطه بفرن على درجة حرارة 180 درجة لمدة حوالي 40 دقيقة. وهلأ الكيك صار جاهز معنا. لنزين الكيك نحن بحاجة ل 2 كوب كريمة خفق و400 جرام فريز. منبلش نخفق الكريمة وهيك صارت الكريمة جاهزة معنا. بعد ما تركت الكيك يبرد قطعته، وهلأ بدنا نبلش بتزيينه. منحط طبقة من الكريمة، نرجع منحط فوقها طبقة من الفريز، نرجع طبقة من الكريمة،
وهلأ بنحط الطبقة التانية من الكيك. بعد ما حطيت الطبقة التانية من الكيك بحط فوقها كريمة وبزينها بالطريقة اللي أنا بحبها. وهيك كيك الشوكولا صار جاهز معنا. ألف صحة.